عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح ونهاركم مبروك. كيما راكم تشوفوا la recette تاع اليوم les croissants، شوفوا كيفاش يجوا، شوفوا لي هذاك ال feuilletage اللي من الداخل، شوفوا كيفاش يجي مورق ويجي طري، يجي هايل، ما عندي ما نشكر فيه. من اليوم ما تزيدوش تشروه. L'essentiel كيما العادة، قبل ما نبداو نقولوا بسم الله ويلا نبداو. نرحب كامل بالمشتركين ومشتركات جدد اللي دخلوا القناة، مرحبا واهلا وسهلا بكم. راكم في قناة ام ادم ديزاد. ما تنساوش ديروا j'aime la vidéo الى عجبتكم، bien sûr ال partage، commentaire، والقناة هي قناتكم. يلا نبداو في الوصفة، نقولوا بسم الله للمرة الثانية ويلا نبداو. نبداو. هنا عندي كاس حليب، الحليب يكون دافي ماشي سخون وماشي بارد. هذاك الكاس يرفد 300 مليلتر، ونزيد عليه السكر. هنا راني درت ما بين 4 حتى 5 مغارف، وزدت مغرف كبيرة تاع خميره تاع الخبز، la vanille. ديروا la vanille ماشي قشور تاع القارص ولا تشينا، les croissants يجي ب la vanille. وزدت عليهم كاس، هذاك الكاس اللي كيلت به الحليب، الكاس تاع الفارينه. ودوك راح نزيد حبه تاع بيض، ندي غير الابيض، الاصفر نسحقه مع الاخر باش ندهنهم من الفوق. هاي اللي درت هنا غير البياض والاصفر نخليه. نزيد نخلط، نغطيه ونخليه يخمر ما بين ربع ساعة حتى ل20 دقيقة. كي يخمر نزيد له الزيت. هنا جبت هذاك الكاس كيلت ربع كاس تاع الزيت، هكذا واحد 4 مغارف كبار تاع الزيت. شوفوا هنا كي يخمر يخرج هذوك النبابل. عندي مغرف تاع الملح، ما تنساوش الملح sinon يجيكم الصوص. ونبدا نزيد في الفارينه. هنا درت كاس ثاني paquet la levure الوزن 10 غرامات، ونبدا نخلط ونزيد الكاس الثالث والرابع. Normalement يجوا 4 كيسان. العجينة تكون طرية ماشي يابسة. انا نسيي ندخل كامل هذيك الفارينه. انا درت 3 كيسان ونص، ومن بعد زدت الباقي اللي قعد لي في الكاس، سما جاوني كامل 4 كيسان. نحيها من هذاك من ال récipient وندلكها، ندلكها حتى تولي lisse. ندلكوها هكذاك واحد 5 دقائق، parce que تجي العجينة شوية تتلصق في اليد. روحوا معها غير بالعقل حتى تطموها. شوفوا كيفاش راهي، ومن بعد مع دوك تشوفوا كيفاش تولي مع الاخر. درت لها غير شوية فرينه باش نقدر نطمها. خلوها هكذاك شوية تتلصق. هاي لك شوفوا كيفاش ولات. ما نخليهاش تخمر، خلاص خمرناها déjà من قبل. Donc هنا نجيب موس ولا coupe-pâte ونقسمها على 6. قسمتها على 3، وهنا نزيد نقسمها على 3، سما يجوني 6 خبزات. ونروحوا المارغرين تاع ال feuilletage. هذه مارغرين خاصة بالتوريق. هنا فيها رطل 500 غرام، ندي غير 200 غرام، وخليت هنا 300 غرام. لهاد la quantité اللي درتها انايا نسحق غير 200 غرام. ونجيب الوحدة ونبدا نفتح فيها. ديروا فرينه من تحت باش ما تلصقلكمش، parce que la pâte راهي طرية. نجيب سكرفاج ونبدا نرابي هذيك المارغرين. سيقسموها على 6 خبزات. ندير بالوحدة نرابي، ومن بعد نزيد ندير وحده وهي رايحة. هنا زرت la vidéo باش تشوفوا. هاي لك هذه الخبزة ال deuxième راني فتحتها فوق الاخرى، ونزيد نجيب سكرفاج ونبدا نرابي في هذيك المارغرين. رابيو هكذا مليح وهي رايحة حتى نكملهم كامل. الطبقة الفوقانيه ما ديرولهاش مارغرين، ديروا غير الاخرين دوك تشوفوا. يعني حاجة سهلة ماهيش واعرة، ساهله ومهله وما تشدش كامل الوقت. عندكم كي تخمر المرة الاولى كيما درنا، هذيك هي المرة الاولى تخمر، ومن بعد ما نزيدوش نخمروها غير كي نوجدوهم نديرهم des mini croissants، تما باش نزيدو نخمروهم المرة الثانية قبل ما نطيبوهم bien sûr. نبدا نفتح بالوحده، سيو فتحوهم كامل كيف كيف ويجوا مدورين، ما ديروش حبه كبيرة على حبه parce que من بعد نزيد نفتحوهم. l'essentiel نفتحهم غير بالعقل. انا هذه شوية تعوجت لي، بصح هي جات سوا سوا مع الحبات الاخرين. هذه normalement الخبزة الرابعه، قعدوا لي غير زوج حبات. voilà هذه الرابعه، هنا بقاو لي زوج. كما فهمتكم هذيك المارغرين 200 غرام، سيو قسموها عليهم كامل، رابيو غير شوية، ماشي ترابيو الاولى بزاف والاخرى شوية. اللي تخاف من كامل كيف كيف، هذيك المارغرين سي تقسمها على 6 وترابي بشوية. هنا شوفوا غير نكمل هذوك 6 خبزات، نروح نفتحها direct. دوك تشوفوا كيفاش تفتحوها، نفتحوها كيما la pâte feuilletée. هنا راني كملت، بقات لي هذه الحبة الاخرى، نزيد نفتحها ونديرها فوق الحبات اللي voilà. وما نديرش هنا المارغرين، c'est bon هنا خلاص نحيها ونفتحها. دوك هنا نجي ندير فرينه من التحت ومن الفوق باش ما تلصقش، ونسيي نفتحها رقيقه رقيقه. انا هنا دات لي كامل ال potager، فتحوها مليح مليحة باش المارغرين هذيك تذوب. شوفوا كيفاش نطويها. voilà هكذا على زوج، نزيد على وحده ونفتحها رقيقه. خايفة نخليكم تشوفوا خير. شفتوا كيفاش درت؟ c'est bon هذا ما كان. هنا دوك نقسمها، انا راح نديرهم في زوج، نتوما تقدروا تقسموها هكذا على زوج ولا على 4 وتخبوها في congélateur. كي تحبوا تخدموا les croissants ولا petits pains au chocolat تجبدوها وديكونجليوها. هنا راني جبت هذاك ال morceau الاولاني والاخر حطيته من بعد نفتحوه، كنت راح نخبيه ومن بعد قلت خلي نفتحهم في زوج. l'essentiel هنا راني نفتح فيها رقيقه بزاف كيما فهمتكم، سيو رقوها maximum. هنا خلاص راهي واجدة. نجيب هذاك اللي يقطعوا بها البيتزا ولا الموس ونقطعهم مثلثات يكونوا رقاق وطوال، ومن بعد نزيد نقسمهم في الوسط. هذه الحبة الاخرى جات معوجة معليش، هذا ونفقت لها، وندير لهم شقات في الوسط كيما شفتوني دوكا درت. انا هنا عندي شوكولا ماكسون، شوكولا للطلي، كيما تقدروا ديروا شوكولا حبات. كيما شفتوني هذاك المثلث كي درت هذيك الشقة في الوسط باش نقدر نرولي هذيك الشوكولا. انا هنا درت بزيادة الشوكولا، هي خرجت لي كثرت، درت بزيادة. نتوما سيو نقصوا شوية parce que كي تخمر وطيب تخرج الجناب. نسيي نلويهم مليح ونزيد. شوفوا هذاك ال morceau شحال خرج لي من حبه، قولوا سنيوه تعمرت الله يبارك. دوك نزيد نجيب هذاك ال morceau اللي قعد ليه ونعاود نفتحو كيف كيف كيما درت مع الاول. ثم خرجت لي هذاك زوج سنيوات وشوية، الله يبارك، تاكلوا وتوكلوا. كي تشوفوا هكذا الفيديو طويل وفيها بزاف المراحل تقولوا يشدوا اليد، بصح ولا غالو كان تخدموا العجينة وتخبوها في congélateur، كي تسحقوا طيبوا تجبدوا من ال congélateur تجيكم سهلة. تجيكم سهلة وما تشدلكمش اليد. انا هكذاك ندير، نخدم العجينة نخبيها كيما فهمتكم، كي نسحق نجبد. انا اليوم درت لكم هذا الفيديو فيه كلش، يعني العجينة وكيفاش نخدموهم، donc ما قدرتش نقسمهم، c'est pour ça جا الفيديو طويل. هنا خلاص راهم خمروا. جبت هذيك الصفر تاع البيض، درت له شوية قهوة، شوفوا كيفاش نفخوا الله يبارك. ندهنهم كامل وندخلهم يطيبوا، يطيبوا هكذاك واحد 20 دقيقة على 180 درجه. شوفوا هنا كي طابوا واحد الريحة راهي دايرة حاله. شوفوا لي هنا يجي مقرمش ويجي طري من الداخل كل قطن، يجي مورق، ما عندي ما نقول لكم فيه. هنا نقسم لكم حبه باش تشوفوا من الداخل. هنا مازالو سخون. voilà شوفوا هذيك الشوكولا كرواسون وعليه الكلام. من اليوم ما تزيديش كامل تشريه، خدميه في الدار ويجيك رخيص par rapport على كي تشريه. دوك راهي الحبة دير 1500، كاين des fois دير حتى 2000 الحبة. même pas كيلو تاع فرينه خرجت لنا شحال من الحبة تاع كرواسون. هنا نوري لكم في الشوكولا اللي خرجت لي مع الجناب، كيما قلت لكم مع الاول خرجت لي كامل. صح جات هايلة، جات بنينه، والريحه والبنه ما عندي ما نحكي لكم. راني نشكر ونزيد، غير نوضوا طيبوه. وما تنساوش ديروا j'aime la vidéo الا حبيتو commentaire ولا ال partage، فضلا وليس امرا. وخلاص نقول لكم بقاو على خير الى فيديو جديد ان شاء الله. سلام.